تخيلوا لي اش طاري دابا بمدينة فالنسيا. كاينه واحد الدار شعله فيها العافية كيف ما تشوفوا كاينه هنا. شوفوا الكمية ديال البوليس اللي حاضر وكمية ديال رجال الاطفاء ومع الاسعافات، راه ما يمكنش هادشي كامل على قبل الحريق شعله في دار واحدة كما تشوفوا ليه الدخان. ولكن شوف شحال ديال البوليس، شحال ديال رجال الاطفاء، الطريق كاملة مبلوكي، كلشي تيصور، كلشي تيفيلمي، عمرو ما شافوا العافية عندهم في فالنسيا. ها البوليس سادين الطريق، دايرين barrage باش ما يدوز حتى شي حد. شحال ديال البوليس حابسين الطريق، راه ما يمكنش. شحال السيارات الاسعاف. ها هي الدار اللي شعلها فيها العافية. الله يحضر السلامة، دوز ان شاء الله سالمه، يعني ما نسمعوا حتى شي ضحايا. هما راه مستعدين كلشي، الاسعافات عندهم امكانيات كلشي، البوليس حاضر، الطريق الشارع على قدو رئيسي مبلوكينو، ما كاينش مشكل. المهم خوت، بان لي هاد ال plan قلت نشاركو معكم تشوفوا هاد الاجواء، شو الناس كاملة مزوقه، واقيلا اول مرة يشوفوا شي دار شعله فيها العافية. ها انتم هي دي الدار. المهم الله يحضر السلامة ان شاء الله، ما تكون حتى شي خسائر، يعني شي ارواح اللي يكون مشاو فيها. الا كانت خسائر مادية ماشي مشكل، ولكن باش تكون خسائر ديال الانسانية تما فين كاين قضية صعيبة. نتمنى ان شاء الله تكون سالمه. ها انتم شحال ديال الناس واقفين تيتفرجوا. الله يحضر السلامة. طالبين على عافية نيت ديال الصح. شحال ديال الدخان. دابا الخوت حنا نحاولوا نتحركوا. ما تنساوش التفاعل ديالكم، like، commentaire، اشتركوا في القناة باش ديما يوصلكم جديد. تهلاو.